والتفاصيل. تعد قناة السويس مشاهدينا يبلغ طولها 193 كيلو متر. يمر من هذه القناة 12% من التجارة العالمية كليا. في حدث غير متوقع يوم الثلاثاء 23 من مارس 2021 الساعة 47 صباحا جنحت السفينة المبنية عام 2018 وتشغلها شركة إيفر جرين التايوانية في القناة. يبلغ طول هذه السفينة 400 متر وعرضها 60 متر، وانحصرت بين جانبي القناة. ويقال أنه بسبب حالة الطقس والأتربة، وآخرين يتحدثون عن عامل بشري من أيضا مشغل السفينة. تحمل هذه السفينة بطاقة إجمالية تصل 120 ألف حاوية، طبعا من المستلزمات وغيرها من السلع الاستهلاكية، وسدت مجرى القناة كما هو موضح في الشاشة. هذه السفينة قادمة من الصين ومتجهة إلى روتردام الهولندية، وهناك جهود كبيرة من قاطرات وحفارات تعمل على إعادة تعويم الناقلة. والحديث اليوم أن تم إزاحة الغاطس ب30 درجة وجاري العمل على تعويمها. الإغلاق مشاهدينا يشكل أزمة، إذ ما علمت أن حركة المرور والبضائع عبر قناة السويس يوميا تقدر ب10 مليارات دولار، بالإضافة إلى أن هناك أكثر من 321 سفينة في الانتظار للدخول والخروج من القناة حتى هذه اللحظة. حسب المسؤولين المصريين قدروا خسائر القناة ب14 مليون دولار خسائر في اليوم الواحد. في حال قررت السفن الإبحار عن طريق رأس الرجاء الصالح الطريق البديل، فإن المسار سيزيد بمقدار 9650 كيلو متر، ويعني أن تكلفة نقل البضائع ستزيد بما لا يقل عن 300 ألف دولار، ناهيك عن المسار الآمن من الطريق في رأس الرجاء الصالح. طبعا تم الإعلان عن احتمالية تفريغ الحاويات من السفينة لإعادة تعويمها، بالإضافة للجهود المبذولة من شركات أجنبية وهولندية وكذلك يابانية. ولكن نستذكر في عام 2017 شهدت قناة السويس حادثة مشابهة لسفينة حاويات يابانية جنحت في أعقاب تعرضها لأعطال ميكانيكية، وتم إعادة تعويمها في غضون ساعات. وتبقى الأعين الآن على قناة السويس، الشريان التجاري العالمي، وتحريك هذه السفينة الجانحة.